عمو عايز مهدل. انت ايه اللي مبهدلك كده يا ابني؟ ما هي دي شغلانتي. وايه دمك مقطعه؟ تعالى. فين اهلك يا ابني؟ ماليش اهل. طب اقول لك على حاجه، انا هجيب لك لبس، واهم حاجه مش عايزك تشتغل الشغلانه دي تاني، ولا تمد ايدك لحد ولا تشحت تاني، خلاص؟ التليفون الجديد عجبك؟ خد يلا. محتاج فلوس؟ خد خلي دول معاك برضه. يلا. ايه ده بياكلني حرام، ده انا لازم اروح اغير اللبس اللي عليا ده. ايه ده يا ابني ده؟ انت ليه معادك كده واللي لبسك كده تاني؟ انا مش عاوز منك حاجه عشان انت فلوسك حرام. انت ايش عرفك ان انا فلوسي حرام؟ مشيت ورا منك وشفتك وانت بتسرق. حتى لو شفتني تروح تلبس هدوم الشحاته تاني وتروح تشحت تاني؟ بس كده عشان ما بعرفش اكل الا بالحلال. طب يلا روح البس هدومك النضيفه تاني. مش هروح البسها غير ما توعدني ان انت مش هتسرق تاني. موعدك ان انا مش هسرق تاني. قولوا للي اكل الحرام يخاف.